الو. الو. يمه. عمار، بعد امك يا يمه. حبيبي، بعد امك يا يمه. الو يمه. شلونك؟ سمعيني يمه. اي يمه، سمعتك. ما صدقت انا حصلتك يمه، شلونك؟ شلونك يا حبيبي؟ انت شلونك؟ شلون صحتك يمه؟ الحمد لله والله مشتاق بخير. لك يمه، شلون وإحنا الأهل؟ هنا كلنا مشتاقين لك بعد عيوني يا يمه. شلونكم انتم زينين؟ الحمد لله يا ماما، احنا بخير يمه، شو يا صوتك حبيبي. متغير يمه؟ شو اسوي يا يمه؟ غصبا علي. لا يمه، ليش؟ الاخ صار يا يمه يذبح اخوه، والوضع صار حيل تعبان، وغيبتك يا يمه غسلني. يمه، اكو شي صاير بالمنطقة يمه؟ اكو شي صاير؟ عمار، ام محمد راحت لك فدوة يا يمه. لا يمه، لا. حرق قلبها على وليداتها، محمد وحسين راحوا بالمفخخ عمار. محمد وش؟ لا يمه، لا يمه. عمت عين المنايا وعين القبور، تختار العزيز وتاخذ الزين الزين. راحت لابو الغيرة ورفعت الراس، وطفت وائل الشمعة ودرت العين يا يمه يا يمه. انت صح طحت بس طحت خيال، انت صح طحت بس طحت خيال، ودمك بلف رقبة وشاربك دين. شقل امك واخوتك ما يسكتون، وتقل الخال شا اخويا الولد وين، الولد وين، الولد وين. بعد ما اشوف طولك من يمر، اي بعد ما اشوف يا يمه ما اشوف طولك من يمر. وبعد رحل وائل المن تضحكين يا عين يا عين. اخ يمه ربي حق ربايا ريده يا يمه. جدك ما يحضنك دمعة السيل، اي جدك نزار ما يحضنك دمعة السيل، وعلى وائل يدور وين وين تردين يا عين. اي.